अब जुमा वाले दिन जो बाब हमने पढ़ना है जो चैप्टर हमने पढ़ना है वो पढ़ा जाएगा जुमा का दिन बड़ा मुबारक दिन रुते पाक पढ़ने का दिन है आइए सुनते हैं विलती وما لم اعلم واسالك اللهم بالاسماء التي دعاك بها سيدنا ادم عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا نوح عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا هود عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا ابراهيم عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا صالح عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا يونس عليه السلام، وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا ايوب عليه السلام، وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا يعقوب عليه السلام، وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا يوسف عليه السلام، وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا موسى عليه السلام، وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا هارون عليه السلام، وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا شعيب عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا اسماعيل عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا داود عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا سليمان عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا زكريا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يحيى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أرمياء عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعياء عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إلياس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا اليسع عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا ذو الكفل عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا يوشع عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا عيسى بن مريم عليه السلام وبالاسماء التي دعاك بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع النبيين والمرسلين ان تصلي على سيدنا محمد نبيك عدد ما خلقته من قبل ان تكون السماء مبنية والارض مضحية والجبال مرساة والبحار مجراة والعيون منفجرة والانهار منهمرة والشمس مضحية والقمر مضيئا والكواكب مستنيرة. كنت حيث كنت لا يعلم احد حيث كنت الا انت وحدك لا شريك لك اللهم صل على سيدنا محمد عدد حلمك وصل على سيدنا محمد عدد علمك وصل على سيدنا محمد عدد كلماتك وصل على سيدنا محمد عدد نعمتك وصل على سيدنا محمد ملء سماواتك وصل على سيدنا محمد ملء أرضك. وصل على سيدنا محمد ملء عرشك. وصل على سيدنا محمد زنة عرشك. وصل على سيدنا محمد عدد ما جرى به القلم في أم الكتاب. وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت في سبع سماواتك. وصل على سيدنا محمد عدد ما انت خالق فيهن الى يوم القيامه في كل يوم الف مره اللهم صل على سيدنا محمد عدد كل قطره قطرت من سماواتك الى ارضك من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره اللهم صل على سيدنا محمد عدد من يسبحك ويهللك ويكبرك ويعظمك من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره. اللهم صل على سيدنا محمد عدد انفاسهم والفاظهم وصل على محمد عدد كل نسمه. خلقتها فيهم من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره. اللهم صل على محمد عدد السحاب الجارية وصل على سيدنا محمد عدد الرياح الذارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما هبت عليه الرياح وحرقت من الأغصان والأشجار والأوراق والثمار وجميع ما خلقت على ارضك وما بين سماواتك من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره. اللهم صل على سيدنا محمد عدد نجوم السماء من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه. في كل يوم الف مره. اللهم صل على سيدنا محمد ملء ارضك مما حملت واقلت من قدرتك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما خلقت في سبع بحارك مما لا يعلم علمه إلا أنت وما أنت خالقه فيها إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد عدد ملء سبع بحارك وصل على سيدنا محمد زنة سبع بحارك مما حملت وأقلت من قدرتك اللهم وصل على سيدنا محمد عدد امواج بحارك من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره اللهم وصل على سيدنا محمد عدد الرمل والحساء في مستقر الارضين وسهلها وجبالها من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره اللهم وصل على سيدنا محمد عدد اضطراب المياه العذبة والملحة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقته على جديد أرضك في مستقر الأرضين شرقها وغربها وسهلها وجبالها وأوديتها وطريقها وعاملها وغامرها إلى سائر ما خلقته عليها وما فيها من حصات ومدر وحجر من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد نبات الأرض من قبلتها وشرقها وغربها وسهلها وجبالها وأوديتها وأشجارها وثمارها وأوراقها وزروعها وجميع ما يخرج من نباتها بركاتها من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما خلقت من الجن والانس والشياطين وما انت خالقه منهم الى يوم القيامه في كل يوم الف مره. اللهم صل على سيدنا محمد عدد كل شعره في ابدانهم وفي وجوههم وعلى رؤوسهم. منذ خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره اللهم وصل على سيدنا محمد عدد خفقان الطير وطيران الجن والشياطين من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره اللهم وصل على سيدنا محمد عدد كل بهيمه خلقتها على جديد ارضك من صغير او كبير في مشارك الارض ومغاربها من انسها وجنها ومما لا يعلم علمه الا انت من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره اللهم صل على سيدنا محمد عدد خطاهم على وجه الارض من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه في كل يوم الف مره اللهم وصل على سيدنا محمد عدد من يصلي عليه وصل على سيدنا محمد عدد من لم يصلي عليه وصل على سيدنا محمد عدد القطر والمطر والنبات وصل على سيدنا محمد عدد كل شيء اللهم وصل على سيدنا محمد في الليل اذا يغشى وصل على محمد في النهار اذا تجلى وصل على سيدنا محمد في الاخره والاولى وصلي على سيدنا محمد شابا زكيا وصلي على سيدنا محمد كهلا مرضيا وصلي على سيدنا محمد منذ كان في المهد صبيا وصلي على سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء اللهم بأعت سيدنا محمد المقام المحمود الذي وعدته الذي إذا قال صدقته وإذا سأل أعطيته اللهم فأعظم برهانه وشرف بنيانه وأبلج حجته وبين فضيلته اللهم وتقبل شفاعته في أمته واستعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته وتحت لبائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه واسقنا بكأسه وانفعنا بمحبته اللهم امين واسالك باسمائك التي دعوتك بها ان تصلي على سيدنا محمد عدد ما وصفت ومما لا يعلم علمه الا انت وان ترحمني وتتوب علي وتعافيني من جميع البلاء والبلغاء وان تغفر لي ولوالدي وترحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات

كتب الله له ثواب حجة مقبولة وثواب من اعتق رقبة من ولد اسماعيل عليه السلام فيقول الله تعالى يا ملائكة هذا عبد من عبادي اكثر الصلاة على حبيبي محمد فوعزتي وجلالي وجودي ومجدي وارتفاعي لأعطينه بكل حرف صلى به قصرا في الجنة ولا يأتيني يوم القيامة تحت لواء الحمد نور وجهه كالقمر ليلة البدر وكفه في كف حبيبي محمد هذا لمن قالها في كل يوم الجمعة له هذا الفضل والله ذو الفضل العظيم وفي رواية اللهم اني اسالك بحق ما حمل كرسيك من عظمتك وقدرتك وجلالك وبهائك وسلطانك وبحق اسمك المخزون المكنون الذي سميت به نفسك وانزلته في كتابك واستاثرت به في علم الغيب عندك ان تصلي على سيدنا محمد عبدك ورسولك واسالك باسمك الذي اذا دعيت به اجبت واذا سئلت به اعطيت واسالك باسمك الذي وضعته على الليل فاظلم وعلى النهار فاستنار وعلى السماوات فاستقلت وعلى الارض فاستقرت وعلى الجبال فرست وعلى الصعبة فذلت وعلى ماء السماء فسكبت وعلى السحاب فامطرت واسالك بما سالك به سيدنا محمد نبيك واسالك بما سالك به سيدنا ادم نبيك واسالك بما سالك به انبياؤك ورسلك وملائكتك المقربون صلى الله عليهم اجمعين واسالك بما سالك به اهل طاعتك اجمعين أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مطحية والجبال مرسية والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مدحية والقمر مديئا والكواكب منيرة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد علمك وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد حلمك. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أحصاه اللوح المحفوظ من علمك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما جرى به القلم. في ام الكتاب عندك وصل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ملء سماواتك وصل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ملء ارضك وصل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ملء ما انت خالقه من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد صفوف الملائكه وتسبيحهم وتقديسهم وتحميدهم وتمجيدهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد السحاب الجاريه والرياح الذاريه من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد كل كثره تقطر من سماواتك الى ارضك وما تقطر الى يوم القيامه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد ما هبت الرياح وعدد ما تحركت الاشجار والاوراق والزروع وجميع ما خلقت في قرار الحفظ من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد القطر والمطر والنبات من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد النجوم في السماء. من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد ما خلقت في بحارك السبعه مما لا يعلم علمه الا انت وما انت خالقه الى يوم القيامه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد الرمل والحصى في مشارق الارض ومغاربها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت من الجن والإنس وما أنت خالقه إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد أنفاسهم وألفاظهم وألحاظهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد طيران الجن والملائكه من يوم خلقت الدنيا الى يوم القيامه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عدد الطيور والهوام وعدد الوحوش والاكام في مشارك الارض ومغاربها اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأحياء والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أظلم عليه الليل وما أشرق عليه النهار من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يمشي على رجلين. ومن يمشي على أربع من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من صلى عليه من الجن والإنس والملائكة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من لم يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى شيء من الصلاة عليه. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى الى يوم الدين ما شاء الله لا قوة الا بالله العلي العظيم